السلام عليكم، كي داير؟ لاباس؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم سارما ديال تركيا، les choux ملفوف بالروز على شكل صويبعات. عندنا المقادير هنا: ثلاثة ديال الصوص ديال المطيشه، 3 المعالق كبار ثلاثه. هنا فلفله حمراء وفلفله خضراء مشويين مقطعين طريفات صغار. هنا نص كيلو ديال الروز، كتنقيو وتغسلوه مزيان، كديروه في واحد الطاسه وديروه في الماء على ما سلقتو les choux، من بعد تصفيوه من الماء. هنا العطريه، عندنا معلقه صغيرة الكمون، معلقه صغيرة ديال الهريسه، معلقه ونص صغار ديال النعناع، معلقه صغيرة ديال الملحه، راس معلقه صغيرة ديال الابزار، معلقه صغيرة ديال التحميره. هنا ثلاثة ديال البصلات مشلضين، ثلاثة حتى ربعة كبار. هنا المعدنوس، 2 معالق، 3 المعالق اللي بغيتو. هنا المعدنوس وهنا الزيت. هادي ال chou كيعمروا دابا des choux هادي les choux هادي كاملة كتسلق وكيعمروها، كتجي زوينه. كيحيدوا لها هاد الراس هادو. غنطيبوا الماء حتى يطيب في الطنجره، وغادي تقطعوها على جوج وغديروها تسلق. تحيدوا لها هذا الراس هذا. انا قسمتها على جوج ودرتها في الماء طايب يتسلقوا باش نحلوا دوك الوريقات les choux كلها غنحلوها. دابا غادي نشحروا. تاخذوا الطنجره، غديروا فيها البصله، نشحروها. هنا عندهم كاين اللي كيشحر هاد الحشوه هادي، كيشحروها بصله، صوص مطيشه، الروز، وكاين اللي ما كيشحرهمش، كيخلطوا المقادير كاملة كتخلط صافي وكيعمروا به. انا غادي نشحر البصله. غديروا الزيت، يكثروا هما يا شوية الزيت، انا باش نكثروا بزاف. انا شحرت البصله وزدت عليها الصلصه طماطيشه، هي شحرتها حتى هي. غنديروا العطريه كاملة، غنديروا المعدنوس، نشحروا كلشي ونديروا هنا كلشي يتشحر. من بعد غادي نلوحوا الروز، غنحطوا الروز. انا شحرته واحد شوية، نديرو الروز حتى هو غنشحروه واحد شوية صافي ونحيدوه، ما نخلوهش حتى يطيب، غير نشحروه مع la sauce، نديرو نجيبوه حتى يتشحر مزيان صافي وطفوه على الحشوه. هانتوما انا حليت les choux، سلقته شوية حتى تشوفوا الورقة طاحت طرخات، عاد حيت مازال غادي يطيب مع الروز، عاد حلوة. هانتوما ها هو كله حليتو. وهاد العويدات ديالهم هادو اللي قاصحين هادو غيتحيدوا وما تلوحوهمش، هادو غيتفرشوا في الطنجره تحت من les choux ملي غتعمروه. انا les choux قطعته ملي حليته ورقات ورقات، كتقطعوهم بحال هكا مربعين هكا، قطعوهم بحال هكايا صغار. وغادي ديروا الحشوه غير شوية. انايا شحرتها الروز، ما تخليوش يطيب حيت مازال غيطيب مع les choux. غير كتشحروه مع الحشوه. واه باقي، ها باقي ما طيبش، باقي شوية، باقي شاد في راسو. كديروا غير شي شوية، كتجي الحشوه رقيقه، ما تغلطوهاش هكا. كطوي، كاين اللي كيطوي بحال هكا على جوج، كاين اللي كيطوي غير جهة وحده غير بحال هكا وكتبرمو. انا بعد النوبات كندير ليه هكايا على جوج هكا، وغادي بشوية يجيكم رقيق. هانتوما تاخذوا الحشوه اللي بغى يدير معاهم الكفتة دير الكفتة، انا ما درتش الكفتة. كاين اللي كيدير معاه اللحم، كيحط طنجره في اللحم وكيحط فوق منه هاد les choux صويبعات. كيجيو زوينين. كيصيبوهم وكيديروا النص في الفريغو في الثلاجة وقت اللي بغاو كيجبدوه، والنص كطيبيه وقت اللي بغيتيهم طيبيهم كتجبدوهم من الثلاجة وطيبوهم. بحال هكا كاين اللي كيديرها بحال هكا. غادي نوريكم الطروفه اللي كيشيطوا لكم من les choux. هاد العويدات هادو اللي قاصحين هادو، حتى شي حاجة ما غادي تتلاح. هانتي تشي الطريفات اللي كيشيطوا لكم مقطعين هكا، هادو حتى حاجة ما تضيع. كيديروهم في الطنجره، كتاخذ الطنجره ها هي، هانت كتسرحوا الطنجره كلشي كتسرحوهم هنا، ومازال كتخليهم منهم غديرهم الفوق. ملي غنستفوا فيهم دوك الصويبعات ديال les choux مع الروز، غادي نديرو مازال هادو نشيطو منهم، مازال غادي نديرهم من الفوق. هانتوما هما كتفرشوهم في الطنجره، كلشي كيطيب، راه كتجي رائعة. هما عاد كتاخذوا ملي كتصوبوا هاد الصويبعات، ملي كيتصوبوا كتستفوهم. هانت كتستفوا فوق من فهاد الطريفات ديال les choux. نستفوا كلشي مزيان في الطنجره. تكملوا كلشي عاد طيبوهم. هانتوما يلاه بديت، باقي ما كملتش، غتعمر الطنجره، غنشتفوهم بحال هكا. عاد من بعد غديروا la sauce ديال الصوص ديال مطيشات الحوك والزيت وشوية الملح، كتكبوه فوق من. انا كملت صارمة، استفتها في الطنجره، ها هي. هاد الطروفه ديالي اللي شدت لكم ال torchon ديال les choux، كتغطيو بهم الصارمة. هانتي الصارمة ملي كتستفوها كاملة كتستف، ها نتوما ها كتستف كلها الطنجره، كتغطيوها بهاد الطرفه اللي كيشيطوا لكم. كديروا النص لتحت، النص لتحت، وكديروا صارمة، واللي شاط لكم كتغطيو به صارمة ضروري كتغطيوها بهاد الطريفة ديال les choux اللي كيشيطوا لكم، كتغطاو بهم. ولا بغيت ديروا اللحم، كاين اللي كيدير اللحم من التحت، طريفات هكا تاع اللحم، عاد كتحطوا صارمة من الفوق. كاين اللي كيدير الدجاج، ولا بغيتي تخلطوا الكفتة مع الروز تخلطوها. انا ما درتش الكفتة صافي. ودابا غنخدموا، غندير دابا الصلصه هنايا فوق صارمة باش طيب، باش نديرها دابا غطيب فوق الطنجره. غنديروا جوج معالق كبار ديال الصلصه مطيشه، جوج معالق ونص. غتزيدوا شوية الملح، غير شوية حيت درنا الملح مع الروز. غديروا شوية ديال الزيت، شوية تاع الزيت. غادي نخويو عليهم الماء، غتكبوا الماء، غتعمروا عليها الطنجره. غتخلطوهم هكا مزيان.